بتعمل ايه؟ طيب بحبك. طب ما انا كمان بحبك، ما اختلفناش. فاكر يا حسام لما كنا مفروض باشا؟ ازيك يا فندم؟ اهلا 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 يا فندم، مشرفنا ومنورنا. عقبالك. الله يخليك يا رفعت بيه، ده تشريف حضرتك ده على راسنا. ازيك يا مدام؟ الله يبارك في حضرتك. ماما رفعت بيه والهانم حرم يا فندم. اهلا بحضرتك، نورت. على فكره انا فخور جدا بحسام، ده شرف لينا يا فندم وشهاده نعتز بيها. اتفضل يا فندم، منور الفرح كله. ماما يقعدوا على ترابيزه حضرتك بعد اذنك. اتفضل يا فندم. اتفضل يا ست اللواء، ده حضرتك مشرفنا ومنور. ده كلام حد يعمل كده؟ كده تسيبني وانا برقص راحتي كده زي العبيطه؟ ده المدير بتاعي، لو ما سبتكيش وانت بترقصي هيرقصني هو على الشناكل. حد قالك قبل كده انك دمك خفيف؟ جيهان قالت لي ان دمي خفيف وهي جايه معايا في العربيه. الله انت عباس. الله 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 الله، انا عارف دلوقتي انت غيرت الكرافته ليه؟ يعني انا اقدم لك على السر تعمل لي فضيحه كده عندك اخيره يا باشا. ايمان مراتي. اهلا وسهلا مدام ايمان، ازي حضرتك؟ الله يبارك فيك. سلمى زوجة المستقبل، مبروك. ميرسي، الله يبارك. اخيرا قابلتك، عايزه اشتكي لك من حسام. ليه يا حسام انت عملت ايه؟ اقسم بالله ما عملت حاجه، انا عارف حضرتك قبل كده مدام ايمان ولا شفتك يا معتز ورامي بلا ولا ايه؟ عملتك السودا باينه ومعلمه. انا خلاص منعت معتز انه ينزل مع حسام مأموريات تاني. علشان خايفة عليه، مش مستغنية عنه. ما تقلقيش، جوزك ده في عناية الاثنين، اولا ده اخويا وصاحبي ودراعي اليمين. اي نعم هو رتبه اقل بس هو جدع. يا حسام ايدك يا حسام. ربنا خش خش اقعد خش اقعد خش اقعد، انت واخد خلصان اصلا. ربنا يعينك على ما بلاك يا مدام ايمان. انت عارفه الواد ده كان هيروح المأمورية اللي فاتت، سلاحه اتاخد. كلنا ليه ان شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هي فلقة القمر داي. انت مين؟ حكمت. حكمت مين؟ مرتك. مرتي؟ ايوه. تحب اوريك الجسيمة؟ لا انا ما سكرانش، انا ما سكرانش. امال مين بوز الاخت اللي كانت واقعه على الشباك داي؟ دي ستوته الماشط. ماشطه؟ ربنا يحرقها، دي كانت حتضيع علينا الليله كلها. ليه؟ لهو انت افتكرتها؟ افتكرتها انت وقفلت من الدنيا والدخل كله بسبب يا مسكين. بس ملحوقة حكمت، انت حلوة قوي. معقولة في بنات حلوين كده بلدنا؟ بلدنا فيها الخير كتير، لكن عيالها اللي زيك سايبينها ومش دارين بيها واصل.